يا الله يا سميع يا عليم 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 يا الله يا سميع يا عليم
يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم
يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سمي
يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم
يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم
يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم
يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم
يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا الله يا سميع يا عليم يا